برنامج قصة نجاح. عرفنا بنفسك اول مرة. زياد العزاوي، ديالى العظيم. حياك الله زياد، ايش قد صار لك بهذه الشغلة؟ من 2017 فتحنا. يعني انت من قبل قهوجي لو هنا فتحت لو شو صارت الفكرة؟ لا والله، صارت فكرة هنا فتحنا. باب رزق، هنا فتحنا والحمد لله والشكر، الله رزقنا الحمد لله. الحمد لله. من شجعك على هذه المهنة يعني تحديدا؟ ليش مو محل؟ ليش هيك بالهواء الطلق نقدر نقول؟ والله مو هنا العظيم ما بي شغل، ما بي شغله، فتحنا على القهوة ما فيها شغله. بس فلاحة وزراعه، ما فتحنا. زين، انا دا اشوف دلال، هذه الدلال العربية الاصيلة لو دلال عادية؟ أصيلة. هاي اسعارها غالية انا اعرف. اي نعم. إيه، هاي شلون يعني مشتريها شخصيا لو جايبك اياها لا، هديه؟ شخصيا مشترينها. يعني بيش هاي مثلا هذا الحجم؟ هاي الزوج ناخذه 180 الف. 180 الف، تمام. وهاي الفضة نفسها هي؟ اي نعم. تمام. زياد، خلينا نرجع على القهوة. نعم. القهوة انواع. اي نعم. فانت اللي تستخدمها شنو؟ كوف بريك، كوف بريك الاردني. الاردني. إي نعم. يعني هي اشهر قهوة اردنية لو تركيه؟ طبعا التركية بس ما توجد هنا، غالية علينا شوية. إيه، نجيب عاد الاردنية شوية. واكثر شيء اقبال الناس على القهوة لو شاي لو القهوة. اها، اكثر شيء على القهوة، تمام. الشوكولاتيه والوسط. تمام، ان شاء الله الله يرزقك، واتمنى اشوف عندك محل كبير ان شاء الله زياد. اشكرك. واحكي لي امنيتك قبل ما نختم لقائنا. والله أمنيتي. شنو امنيتك؟ شو تتمنى؟ والله اتمنى فتح كان شغله ان شاء الله، الله يجعلها من وراها والحمد لله والشكر. ان شاء الله زياد، كل التوفيق، تحياتي لك، يلا مع السلامة. وعلى راعي الامريكي بالنار، بالنار، راعي الامريكي بالنار. راح اشتعل عنها زياد، تمام.